صباح خير. بداو التقييمات وان شاء الله قريب باش يبداو الامتحانات والريتم بدا يقوى. اليوم باش نعملوا مراجعه صغيره بالنسبه لبرنامج سنه ثالثه قواعد اللغه، اللي يبدا ب سي كملنا تقسيم الجمله والجمله المفيده والغير مفيده، وتو دخلنا في تصريف الافعال. الفعل في زمن الماضي مع ضمائر المتكلم والمخاطب والغائب. بالنسبه للفعل الماضي يا اطفال، ايش معناتها الفعل الماضي؟ الفعل الماضي يعني فعل او حدث وقع في زمن ماض وانقضى، يعني حاجه وقعت في الماضي وفات. باش نبداو بضمائر المتكلم. ايش معناتها ضمائر المتكلم؟ اسمهم على جسمهم، يعني انسان قاعد يتكلم. يا اما نتكلم على روحي ونقول انا، والا نتكلم على روحي ومعايا مجموعه من الاشخاص ونقول نحن. وحدي نقول انا، اتحدث عن نفسي نقول انا، ومعايا مجموعه من الاشخاص نقول نحن. اذا اتكلم عن نفسي اقول انا، واتكلم عن نفسي وعن المجموعه التي معي اقول نحن. واضح؟ بالنسبه لانا يا اطفال، الفعل دائما ينتهي بتو. بالنسبه لصغاري في القسم عاملينها كي الغنايه، كي نقول انا يقولوا لي تو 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 تو، كي نقول نحن يقولوا لي نا، كي الغنايه. اذا مع أنا الفعل دائما ينتهي بتو، تو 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 تو. وبالنسبة لنحن الفعل دائما ينتهي بنا. إذا هذا مثلا أنا جلست، أنا جلست، أكلت، لعبت. نحن جلسنا، أكلنا، لعبنا. نمشيو الضمائر المخاطب. ضمائر المخاطب يا أطفال اسمهم على جسمهم. يلزم الإنسان اللي نخاطب فيه، اللي نحكي معاه، يكون قدامي، واقف قدامي. إذا كان اللي واقف قدامي وليد نقول له أنت، وإذا كان بنية واقفة قدامي نقولها أنت. إذا كان وليد واقف قدامي نقول له أنت، وإذا كان بنية واقفة قدامي نقولها أنت. إذا ضمائر المخاطب. إذا أنت الفعل دائما ينتهي، نحك الأن ذيك وخلي التاء، ينتهي دائما بتاء تاء تاء تاء. مع أنت الفعل دائما ينتهي بتي تي تي، نحي الأن وخلي التي. بالنسبة لأنتما، الأنتما المثنى اللي هما زوز، ينتهي دائما الفعل بتما، ينتهي دائما بتوما. نحي الأن ونخلي توما، ديما نحي الأن ونزيد اللي قعدوا في الفعل اللي باش نصرفوا. بالنسبة لأنتم مجموعة من الأولاد نقول لهم نحي الأن ونخلي التم. بالنسبة لمجموعة من البنات نقول لهم أنتن، وديما الأشخاص اللي نحكي عليهم ديما واقفين قدامي. أنتن الفعل ينتهي بتن. بالنسبة توا العكس متاع ضمائر المخاطب، ضمائر الغائب اللي هما أشخاص ما همش حاضرين قدامي. إذا كان بنية نحكي عليها وماهيش حاضرة قدامي، مانيش نقطعوا الريش، راه ماهيش حاضرة قدامي نقولها هي. إذا كان وليد باش نحكي عليه وماهوش قاعد قدامي نقول له هو. إذا عندي هي، هو، عندي هما مؤنث، هما مذكر، هم مجموعة من الأولاد اللي ماهمش حاضرين غايبين، ومجموعة من البنات نقول لهم هن. نمشي واحدة واحدة. إذا ضمائر الغائب، هو باش نصرف الفعل مع هو يبقى كما هو، الفعل ما يتبدلش. لبس، أكل، جلس، لمح. بالنسبة لهي الفعل دائما ينتهي بالتاء الساكنة. وردوا بالنا مليح يا أطفال، الفعل دائما التاء متاعو مفتوحة، ديما تضحك مش مسكرة، عمرها ما تبدا مغلقة، ديما التاء مكينة. وردوا بالنا مليح يا أطفال، الفعل دائما التاء متاعو مفتوحة، ديما تضحك مش مسكرة، عمرها ما تبدا مغلقة، ديما التاء مفتوحة. بالنسبة لهما مذكر ألف المد، هما مؤنث التاء إشباع الفتح تاء. بالنسبة لهم مجموعة من الأولاد اللي مش حاضرين قدامي دائما بواو ألف، عمرها ما تجي الواو من غير ألف، والألف عمرها ما تجي من غير الواو. بالنسبة لهن مجموعة من البنات الغير حاضرين ينتهي الفعل دائما بنا. إذا هو جلس، هي جلست، هما مذكر جلسا، هما مؤنث جلستا، هم جمع جلسوا، هن جمع مؤنث جلسنا. فما لعبة مزيانة على الاخر. نشوف اني شنوما الضمائر اللي قريتهم. اني قريت لأولادي مثلا انا نحن،
أنت أنت، وقريب باش نقريهم الجمعة هذه إن شاء الله. هو وهي. شنو نعمل؟ نشد هيك الضمائر اللي قريتهم ونحط تحتهم الفعل بماذا ينتهي. أنا ينتهي دائما بتو، نحن دائما ينتهي بنا، أنت دائما ينتهي بتاء هيك تضحك، وأنت الفعل ينتهي دائما بتي، هي الفعل دائما ينتهي بتاء الساكنة، وهو الفعل يبقى كما هو. به عندي لعبة مزيانة على الآخر. شنو نعمل؟ شفتم الضمائر اللي قريتهم نكتبهم في ديزيتيكات أو ملصقات كيما هكا. نكتب الضمائر اللي قريتهم، نكتبهم هكا قصاصات صغيرة. به وشنو نعمل وراهم؟ نعمل الفعل بماذا ينتهي. لهنا هو يبقى كما هو، أنت تي، هي تاء ساكنة، أنا بالتو، وأنت بالتاء، ونحن بالنا. ناخذ أي فعل نحب عليه، مثلا ناخذ فعل لعب، نحط هكا لعب مع نحن. نمشي للزيتيكات متاعي، نلوج على نحن. إذا نلوج على نحن هذه نحن، ونشوف الفعل بماذا ينتهي. بنا. إذا لعبنا. شفتوا محلاها اللعبة؟ كيف نمشي لهذه لعب ونشوف مع شكون نصرفها. مع أنت. نمشي نلوج على أنت، نلقى الضمير أنت بماذا ينتهي الفعل. ينتهي بالتاء، لعبت. وهكا نكمل يا أطفال مع الضمائر الكل ومع اللعبة هذيك، وتشوف نلقى روحي فهمتهم وفهمت تصريف الفعل الماضي مع جميع الضمائر. وإن شاء الله ربي معاكم، وإن شاء الله بالتوفيق.